السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مطبخ أم ميرال. moi ça va الحمد لله، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. وش راكم خياتي حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا bien، صحتكم لاباس. انا الحمد لله في نعمة. كما راكم تشوفوا جيتكم فيديو جديد، روتين بزاف هايل، روتين متنوع، نتمنى يعجبكم حبيباتي. تبعوا la vidéo حتى la fin. وقبل ما نبداو ب la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، حبيت نشكر كامل المشتركين اللي انضموا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم حبيباتي. قناتنا راهي تكبر وتزيد نهار بعد نهار، ان شاء الله فيها خير. واللي مازال ما اشتركتش في القناة حبيبتي، واش راكي تستناي؟ abonnez عندي وان شاء الله تعجبك قناتي، هكذا راكم رايحين تستفادوا شوية من هذه القناة ان شاء الله. حبيباتي voilà كيما راكم تشوفوا، ونبداو على بركة الله في la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. كيما راكم تشوفوا حبيباتي، كان الزوج تاعي خرج جاب لي الحوت هذا بعد ما شربنا القهوة وكامل. خملت، انا ما كانش عندي شغل بزاف في الدار، سما كنت نخمم غير باش ندير الفطور، حتى جاب لي الحوت قال لي يلا نديرو الحوت. كيما راكم تشوفوا bien sûr، نقيتو غسلتو وخليته يقطر هكذا في الكسكاس. انا ما نديرلو والو حبيباتي، نديرلو juste الملح ونديرلو شوية تاع فلفل الكحل ونقلي هكذا. ما نحبش البنه تاع الحوت تروح، راكم تعرفوا كاين اللي يدير لها هذيك التتبيله وكامل ويديروا في ال four. انا ما يعجبنيش، نحبو الحوت مقلي، وكل واحد والراي تاعو، كل واحد واش يحب ياكل. voilà درت شوية زيت في المقله كيما راكم تشوفوا، كان جاب لي ما شاء الله. درتو حطيت المقله تاعي تسخن تاع الزيت، وحطيت السميد هذاك اللي جاي رطب قدامي في ال sachet هكذا باش ما نوسخش، ندير في طبسي، ندير في الوسمو، ومن بعد نديرو كامل نمرغدو في هذاك السميد ونديرو في المقله يتنقله كيما راكم تشوفوا حبيباتي. حكمت كامل قريت هذاك الحوت كامل حبيباتي، بردت قلبي فيه، يعني ما درت لا فريت لا والو، juste حطيت درت سلاطه عادية خفيفة ظريفة، درت سلاطه تاع حشيش وطوماطيش ودرت لها ال betterave، وحطيت هكذا القارص الخبز، وكانت عندي تشينه وتفاح، وحطيت jus تاع رامي تاع الاناناس بزاف هايل يا البنات. voilà كان فطور تاعنا تاع نهار اليوم، هذا هو فطور خفيف ظريف. هذه هي، عندي بزاف ما كليتش الحوت، parce que على جال ما كاش اللي يروح يشري لي، راكم تعرفوا منا وكامل، يسمى ما نقدرش toujours نخرج ونروح نشري العفايس اللي خاصيني، راكم تعرفوا حبيباتي. voilà لهنايا فطرنا الحمد لله يا ربي، شهيتكم في الجنة حبيباتي. من بعد ما فطرت حبيباتي وكملت الفطور تاعي، جيت لهنايا باش ندير البسبوسه. كيف فطرت قباله درت الشربات هكذا باش تكون باردة، باش كي ندير البسبوسه الشربات اللي ندير بها البسبوسه تكون باردة. voilà واش درت لهنا، درت كاس ونص تاع السكر، درت 3 كيسان تاع الماء، كل كاس تاع سكر ندير له 2 كيسان تاع الماء حبيباتي، بارد في بارد. نحط له tranche تاع القارص كيما راكم تشوفوا، وحركت شوية شوية ودرتو ايطيب كيما راكم تشوفوا، وجدتها وحطيتها de côté. والله يا البنات جات البسبوسه جات روعه روعه. كيما راكم تشوفوا تخليها تغلي شوية كيما راكم تشوفوا واحد 15 دقيقة هكذاك وطفيو عليها. كي طابت لي حبيباتي voilà جيت لهنايا باش ندير البسبوسه. درت البسبوسه غير بثلاث حبات تاع البيض، تجيكم روعه وبنينه خفيفة، تجي ما شاء الله حبيباتي. انا هذه ما نبدلهاش هذه البسبوسه، toujours نحب نديرها. يا البنات تبعوا الطريقة راح تجيكم بزاف هايلة. البيض يكون بدرجة حرارة الغرفة، نحط في récipient، نحط 3 حبات تاع ولاد الدجاج، ندير la vanille، نحط bonne quantité، يعني نحب la vanille باش هكذا نتخلصوا كامل من ريحه البيض. ندير عليها كاس تاع حليب يكون normal عادي، نحكم ال batteur تاعي ونبدا نخلط كيما راكم تشوفوا حتى يتخلط لي المكونات مليح مليح. هذه هي. واش نحتاجو تاني؟ نحتاجو لها الزيت والسكر. السكر نديرو كاس غير ربع parce que انا دايرين الشربات، والكاس الشربات تجي حلوة بزاف، c'est pour ça اني نقصت هذاك الربع الكاس تاع السكر. نفرغ كامل الكاس تاع السكر حتى ونخلط حتى يذوب لي هذاك السكر مليح مليح يا البنات. من بعد كيما راكم تشوفوا نزيد عليه نضيف كاس غير ربع تاع الزيت، mais نديرو بالعقل، يعني نديرو على دفعات، يعني بشوية بشوية. وانا نخلط بال batteur هكذا، حتجيكم هايلة البسبوسه. والبيض لازم يكون برا على الفريجيده هكذا باش تجيكم البسبوسه مفخفخه وتجي خفيفة وتجي هايلة، يعني ما تجيش كيفاش نقولوا، ما تجيش مكلزه ولا كيفاش تقولوا لها هكذا متكوكه. voilà تجيكم خفيفة وتجي بنينه. هذه هي حبيباتي. كي تخلط لي مليح مليح هذاك الزيت كامل كيما راكم تشوفوا دارت لي الرغوه، ندير لها كاس ونص تاع السميد يكون متوسط هكذا. هذا هو تاع البسبوسه، ماشي هذاك الخشين الخشين وماشي رقيق رقيق كامل، ها المتوسط. voilà نزيد عليه مغرفه تاع فرينه، هذيك المغرفه تاع الفرينة تحكم لكم السميد باش ما تجيش مفركته. هذه هي. وندير عليها زوج خميره كيميائية حبيباتي. وانتم كل واحد تحبوا تزيدوا تنقصوا من السميد المتوسط وديروها واسمو كيفاش نقولوا noix de coco، تقدروا ديروا noix de coco تزيدوا يعني هكا مغرفاتو كامل. اللي يحب ذوق noix de coco، انا ما نحبش ندير في واسمو، نحب نشبح juste كي نزينها كامل. toujours نحب ندير البسبوسه ندير لها noix de coco تجي بزاف بنينه. ولا هنا نخلط كيما راكم تشوفوا. الفرن تاعي راني دايرته يسخن حبيباتي، درتو يسخن على اعلى درجه، من بعد نقص له 150 درجه، نديرو من تحت 150 درجه هكذا، ونعسو البسبوسه تاعنا. voilà نكون جبت انا السنيوه هذه كيما راكم تشوفوا مدورة، ما هي كبيرة ما هي صغيرة. راني نوريكم في القوام تاع البسبوسه حبيباتي. هكذا درناها القهوة تاع العصر، mais رافقتها بلاتاي، ما حبيتش نديرها القهوة، نفحت لي اليوم على الشاي السوري. كيما راكم تشوفوا السنيوه تاعي درت لها الزيت وذريت عليها الفرينة هكذا باش نضمن باللي ما تلصقليش. هبط كامل واش كاين في ال récipient تاعي، خبطتها زوج خبطات كيما راكم تشوفوا وديتها لل four الطيب. كي طيب لي من تحت على 150 درجه نطلعها من فوقها. راكم تشوفوا هنا خرجتها، انا نوريكم باللي ما خرجتش زعما، يعني طابت bien. الموس دخلته خرج ناشف ماشي مشمه. الشربات اللي هنا راهي باردة والبسبوسه راهي سخونة تغلي. voilà درت لها كيما راكم تشوفوا، بديت نفرغ ونشوفها هي راهي تشرب وانا نفرغ باش نشوف est-ce que نحبس ولا لا. finalement درت كامل اسمو هكذا باش تجيكم مشربه ما شاء الله يا البنات. انا ما نحبش البسبوسه تجي ناشفة. voilà كيما راكم تشوفوا خليتها حتى تبرد تماما. من بعد حبيباتي قطعتها ودرت لها ال noix de coco من الفوق. وانتم تحبوا ديروا لها les cerises من الفوق، نتوما واش حبيتوا تزينوها تزينوها، تحبوا ديروا ال pistache كيف كيف ديروا شوية شوية هكذا باش يعطيلكم la couleur. انا ما كانش عندي، خليتها هكذا simple، درت لها برك ال noix de coco وحطيتها لهنا كيما راكم تشوفوا. انا حنقسم معاكم tranche تشوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله يا البنات، ما تفتتت ما والو، جات هايلة. جربوها وعلى ضمانتي تجيكم ما شاء الله. هكذا تشهيتها، عندي بزاف ما درتش حاجة حلوة كما قلت لكم، كنت مريضه شوية. هذه هي حبيباتي، اتكم تعرفوا تفنين شوية البرد وكامل، c'est pour ça. و même ما نحبش نكثر من الحلويات بزاف، éviter، وراكم تعرفوا السكر ومنا بزاف. انا ما نحبش نكثر الحلويات بزاف، نحب beaucoup plus زعما كيما نقولوا الفطيره المعارك هادو الصوالح حبيباتي. ولا هنايا جينا نديرو الشاي السوري. قلت للزوج تاعي انت اللي ديرو. هذا هو الشكل لاتاي الشاي السوري اللي يديروه السواره، يديروا كيما نقولوا الماء وتحطوه، ديروا كمشه هكذا تاع اسمه هذيك الزريعه وتحطوه يطيب في ذا البريق. كي يغلي يطيب غير يرفد الغليه، تخلوه يزيد شوية وتطفوا عليه، يعني يكون واجد. voilà حبيباتي هذا هو الشاي السوري اللي يديروه الاتراك، يديروه السوريين، يجيك شغل حمر la couleur تاعو بصح يجي بنين. هما يديروا السكر معاه، mais انا ما نحبش ندير السكر، صافي éviter الحلاوي بزاف. ولا هنا الزوج تاعي كان يفرغ لنا، انا كانت ميرال في حجري ما قدرتش نفرغ، سما هو اللي فرغ. voilà حبيباتي كيما راكم تشوفوا، فرغ لنا، شربناه. والله غير عندي بزاف ما يعني ما يعني بزاف ما درتوش هكذايا. كي يكون ما كانش معايا الزوج تسمى نحب قهوة حليب، كي يكون زعما لهنايا نحب منين داك نديرو فطور سوري، قهوة سورية كم تعرفوا حبيباتي. ولا انا قلت له على ما فرغتش directement لاتاي، قال لي باش ما يتكسرش الكاس تاع لاتاي. هذا ما كان حبيباتي. ولا هنايا كما راكم تشوفوا فرغ، حطيت serviette زوج طباصه تاع البسبوسه، حطيت طبسي جهتي وحطيت طبسي جهتو. كما راكم تشوفوا استغلينا لاتاي، جا بزاف بنين حبيباتي، شهيتكم في الجنة البنات. voilà ميرال قاعدة في حجري حتى ميرال وتحب تشرب لاتاي ماشي غير حنايا. هذه هي حبيباتي، فرغت لها درت لها في الكاس تاعها شوية هكذايا حتى يبرد وتشربوا. وكلينا البسبوسه، شوفوا كيفاش جات هايلة، جات مشربه، شهيتكم في الجنة حبيباتي. نتمنى تجربوا الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم وتخلوا لي les commentaires تقولوا لي جربتها وجاتنا هايلة. voilà حبيباتي، من داك انا حتى في رمضان ونديرها البسبوسه كي يتشهاوها، يعني العائلة تاعي كي تشهاها نديرها عادي، ما نعجزش كامل على البسبوسه حبيباتي. هذه هي ميرا لهنا يشد زوج مغارف وتاكل بيهم. voilà بعد ما شربنا لاتاي كامل، والله ما غسلت لما عن تاع لاتاي لا والو. قلنا الزوجين نخرجكم برا هكا تمشاو برا شوية في الجنان مور الدار. ايا لبست حجابي وخرجت يا البنات. voilà غلقت الباب تاعي وخرجنا، كان الحال مشمس روعه واش نحكي لكم، بارطاجيت معاكم صورت معاكم شوية شوية يا البنات. voilà كيما راكم تشوفوا حبيباتي، هذه هي. كيما راكم تشوفوا هادو شجر normalement تاع البرقوق ولا ما على باليش، راني نصور معاكم. ميرال هي وباباها في القدام وانا نصور فيهم من اللور. هذه هي حبيباتي، قلت لا غنصور، تليفوني كان حيطفى mais قلت لا غنصور لقطات يا البنات. هذه هي، وكما شفتوا في العنوان تاعي في la vidéo حبيباتي، انا حامل للمرة الثانية الحمد لله يا ربي. ربي رزقنا يعني بالطفل الثاني، مانيش عارفه هذه هي طفل ولا طفله كما راكم تسمعوا حبيباتي. وان شاء الله ربي يرزق كل محروم، يرزق بالذريه الصالحة، وكل واحد واش راهو متمني في هذا الشهر شعبان ان شاء الله ربي يرزقه ويتحقق امنياته يا ربي يا حبيباتي. هذا هو السبب الحقيقي اللي ما كنتش نبارطاجي معاكم، عياني شوية لوحة ماكم تعرفوا، وانا في la grossesse تاعي الاولى في ميرال بزاف عياتني grave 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 يا البنات، ما تيماجينيوش كيفاه عييت، يعني ندوخ ما نقدرش نوقف، تجيني بزاف صعيبة يا البنات. هذه هي. وثاني كانت زعما الوحم تاعي كان صعيب، كنت واش ناكل حاشاكم نرد، يعني حاجة ما تبقاش في كرشي اللي ناكلها نردها. هذه هي حبيباتي. mais هذا الوحم جاني شوية ساهل، mais شوية كنت تعرفوا عندي شوية الضغط، خطرت يهبط خطرت يطلع، ما فهمتش كيفاه، نحس روحي عيانه مفابليه. c'est pour ça اللي ما كنتش نبارطاجي معاكم toujours، على بها نقصت شوية وجبت من اليوتيوب. mais قلت والله ما نسمح في اليوتيوب، نبارطاجي منين ذاك ونبارطاجي مع حبيبات قلبي. هذه هي حبيباتي. voilà كيما راكم تشوفوا. هذه هي. قولوا لي نتوما كاش ما راكم توجدوا رمضان، واش راكم دايرين فيها. حنا خرجنا والله قلت له خرجنا هكا نتمشاو شوية، كم تعرفوا كامل عنده بزاف ما جاش الزوج. هذه هي. ولا هنا كما راكم تشوفوا صورت لكم ال courgette ما شاء الله يا البنات. خرجت له صاحب المزرعة، خرجت له بزاف هايلة ال courgette القرعة كيما نقولوا. ولا هنا صورت معاكم كيف لهنا لقطات كيما راكم تشوفوا، برد قلبي. وحتى الورد اللي كان فما وديته دوك نصوروا معاكم. الورد تاع القضيفه عجبني روعه يا البنات. la couleur تاعو تهبل. هيا ديت 4 تاع les plantes، قلت نشبح بيهم هكذايا. تاعي القضيفه اللي في داري ماتت لي كامل، c'est pour ça اللي قلت ولا غندي هكذا. نحب الورد انا في الدار، يعطي منظر وشكل يعني في الوسمو بزاف هايل. voilà كيما راكم تشوفوا قعدنا غير نتمشاو. جبنا حتى المغرب هكذاك ولا باش دخلنا للدار. هذه هي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. وكيما راكم تشوفوا الخبيز كيما راكم تشوفوا راه مكثره يا البنات. ما شاء الله ما شاء الله. يعني شغل تبدا الربيع، شغل تبدا الفصل تاع الربيع هكا، الورد والقريصه تنوض وكامل. قلت يلا والله غير ندي الخبيز. انا jamais درت الخبيز في داري، jamais طيبتو، jamais زعما ما نعرفش نطيبو، ما نكذبش عليكم. mais قلت والله غير ندي معايا، لقيتو طري وكامل. قلت للزوج نحي لي شوية وانا نطيبو، ما على باليش كيفاه خرج. اذا خرج بنين نبارطاجيه مع البنات، واذا ما خرجش بنين نقول لهم باللي جربته وما خرجش بنين. هذه هي حبيباتي، هاي ليك القضيفه الورد هذاك اللي شفتو بزاف، هاي la couleur تاعو تهبل تهبل، و la couleur في الصح خير من واش راني نصور لكم في التليفون. ولا هنا حبيباتي كيما راكم تشوفوا، لهنا الزوج قلت له نحي لي شوية خبيز وانا كنت مريحه في الارض. ولا هنا وصلنا حبيباتي la fin تاع la vidéo. اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما عليكم غير تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. بقوا على خير خياتي وتهلاو في روحتكم، والى.